صباح الخير. قلت خير. بنت وحدة مليون موهبة، الحكي مش وحدة منهم. Subscribe. Hey guys، رايحين على محل، it's a surprise، ما حقلكم، حفرجيكم instead. وعنا a surprise guest. Do you want to be in my video? Ah, too late, you are. هيدا بيي. Dad, do you want to do a challenge with me on YouTube? دغري no. Why? إذا هيدا الفيديو بيوصل ل 15000 like، بابا بيعمل a challenge with me، تحدي. Okay، هلا فرجيكم وين صرنا. ما بقى في ولا نقطة. It was so good. Good? يلا بعملكم room tour. روتيني الصباحي guys. مرة بجي على ايكيا بقول بدي اشتري مليون شغلة وما بشتري ولا شيء. عم صور سناب، لحظة. I am beautiful no matter what they say. Words can't bring me down. ما بعرف شو عم حس، هيدي حياتي، هيدا اللي بعمله. حاسة انه في حدا هون. ما برجع بكون متت. تفرجيكم شو كان عم بيعمل كل هالصوت. These guys شو عم تعملوا؟ هول هول هن اللي خلوني احس انه حدا جاي يقتلني. Anyways، رجعنا من ايكيا. ما بعرف ليه بس ايكيا is one of my favorite places ever. بحس لما فوت انه انا اذا بشتري كل هول الاشياء هيك بتصير حياتي nice and clean. يعني هيدي مش بس كنباية، هيدي بقدر غير كل حياتي فيها، كل حياتي بتتغير. بعدين ما بشتري شيء وكل هالاشياء بتوقع وبتتحطم قدامي. برجع لغرفتي، تخت مش مرتب، الخزانة ما بفوت عليها، والشنط بعدهم مش مطبوبين. Oh my god، مبين العرق كل هالكليب. عملوا حالكم ما شفتوا شيء. جربت اعمل protein waffles لاول مرة، زبطوا كشكل بس كطعمة بعدهم كتير dry، حتى لو حطيت syrup عليهم كتير كتير dry. So حزبط ال recipe وحلاقي طريقة اعملهم كتير طيبين وبعدين فرجيكم بشي فيديو بالمستقبل، بس لهلا مه. صارت الساعة شي 8 ورانا نروح على السوبر ماركت. So تيجوا معي ولا بضلكم هون؟ خلص تعالوا معي. This is amazing. Walden Farms chocolate dip، بحطه على الفواكه المجمدة، كتير طيب. بعدني ما دقت المارشميلو بس بلاها. I'm loving these right now. كتير عم بحب ال cherries. لل waffles بدي شي اسمه coconut flour بس ما عم لاقيه. التقيت بوحدة عرفتني on YouTube. Hi سارة، shout out to you. That was so cool. إذا حدا بيعرفني بيشوفني تعالوا قولوا hi. كانت رحلة سريعة، معي أهم شي وبس a few things. I'm loving these هول، I'm obsessed. كتير عالم بيفكرون صحي بس في بقلبهم كتير كتير سكر، بس في تعادل. Oats and berries the best. خبز، cherries، خس، turkey، بيض. بابا بيقول لي ليلى ما ترفعي اثقال، هيدا الشيء للشباب. بعدين بيقول لي ليلى انت قوية، احملي لي هول لفوق. لحالي او فيني شارككم بالذكريات، وبلكي بلاقي كذا صورة بتضحك او that's embarrassing فيني فرجيكم اياها. كلنا عنا هول الصور بطفولتنا اللي بنتمنى ما حدا يشوفها. baby ليلى، شايفين شو كان شعري اشقر؟ اوه شو لابسه mom. من وقت ما كنت صغيرة بحب الأكل. Oh my god. okay okay، بتعرفوا انه كلنا عنا هيدي السن البشاعة، حضروا حالكم نفسيا. شايفين شو شقرة؟ شو صار لي؟ حأصبغه خلص، حأصبغه أشقر أشقر. I love it. Best friends. شفتوا هيدي الشجرة؟ مرة لما كنت شي سنة وقعت علي الشجرة، كنت عم بلعب فيها، هزيتها أو شي ووقعت علي. Oh my god. شو لابسة؟ Okay, don't judge me. ما بعرف ما بعرف. The jeans, oh my god the jeans. كل صوري مع الصبيان، ابدا ما كنت اقعد مع بنات ابدا، كل ولاد عمي كانوا صبيان، so انا كنت دايما اقعد معهم والبنت الوحيدة دايما، وحده من الشباب، وبعدني نفس الشيء. okay اخر file. so كنت مثل بكل مسرحية لما كنت بالمدرسة. okay ما حدا يقول شيء. اخ ضروري فرجيكم. اول وحده، oh my god I was a princess. ممنوع حدا يقول شيء. شو هالفستان بس، وهيدا ال prince cute. بعدين كنت I think تلميذة بالمدرسة، انه لعبت دور تلميذة، هذا كان شكلي. بعدين اخر سنة، اخر سنة بالمدرسة، ما بعرف اذا بتعرفوا فيلم Grease، بس عملنا مسرحية Grease وانا كنت the main character اللي هي ساندي، و I love this play. يا الله look، هيدا شكلي وقتها. بعدين بتحول بنص المسرحية، بتحول كتير هيك لابسة، وغنيت بهيدي المسرحية. وين عندي صورة بغني؟ ايه هيدي. هون عم غني لابسة بيجاما وعم بعمل حالي عم ببكي وعم غني. It was so cute. وعندي I think كمان وحدة تانية عم غني. Yeah. Yeah. It was such a great play. الله I miss it. هيدي أنا ورفيقتي. كنت a cheerleader. بشي فيديو بالمستقبل فرجيكم لقطات من كل مسرحية إذا بدكم. لما اطلع على صور قديمة بلاحظ قد ايه في شغلات تغيرت بحياتي. في شغلات كان لازم تتغير، بس الاشياء المهمة اللي عن جد مهمة ما تغير فيهم شي. Anyways، هول هن كل ذكرياتي وكل صوري اللي بدي فرجيكم اياهم. في كذا وحده ما بدي فرجيكم اياهم. اذا حبيتوا الفيديو اعملوا like على الفيديو واشتراك بالقناة اذا بعدكم ما عملتوا اشتراك اشتركوا، وبحبكم وبشوفكم بالفيديو الجاي. Peace. Hi.